بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية أشكر جميع الحضور اللي شرفونا الليلة في أولى ندوات القائمة. الأخوان تكلموا قبلي، الأخ عايض العتيبي والأخ ماضي الهاجري، وأعتقد أن الأخ فهد بن غصين يشترك معنا في طرحنا. من يريدنا أن نتكلم عن رؤى انتخابية نحملها كقائمة، ومن يريدنا أن نتكلم عن أهداف انتخابية، ومن يريدنا أن نتكلم عن التنمية، ومن يريدنا أن نتكلم عن حقوق المواطنين. هذه الأمور لا يمكن أن تكون مع هذه الحكومة. حكومة تضرب الدستور لا تؤمن بهذه الأمور. لذلك نحن اليوم قضيتنا الأولى في حملتنا الانتخابية هي موضوع شطب فيصل المسلم. ما هو لشخص فيصل وإن كان يستحق، لكن ما قام به وزير الداخلية بشطب فيصل المسلم يمثل تعدي صارخ على الدستور. يبي قصقص جنحان مجلس الأمة من خلال منع النائب من استخدام حقه في الرقابة. لذلك يجب أن نوصل رسالة من الدائرة الخامسة من مقر عايض العتيبي هذه الليلة، وأنا أطلب منكم جميعا إذا تكرمتم أننا نوصل رسالة لهذه الحكومة أن أبناء الخامسة متضامنين مع فيصل المسلم، وأتمنى من الجميع أن يقف الآن تضامنا مع فيصل المسلم. الله يبيض وجيكم، الله يبيض وجيكم. ما حدث لفيصل المسلم لم يحدث في تاريخ الحياة البرلمانية. أول نائب يحاسب على ما يقول في قبة عبد الله السالم. لذلك لا نتوقع غدا أن يتم شطب النائب أحمد السعدون، لأنه قال حق النائب أو الوزير السابق يا الخبل. ونتوقع كذلك أن يشطب مسلم البراك، لأنه قال يا الراشي. تقول العرب أكلت يوم أكل الثور الأبيض إذا لم ننتفض وننتهض دفاعا عن فيصل المسلم، فالأمر أكبر والقادم صعب. فيصل المسلم كان هو البداية لإصلاح السلطة التنفيذية. فيصل المسلم هو أول من فتح موضوع الشيكات. فيصل المسلم كان هو الشرارة الأولى لسقوط الحكومة بعد فتحه موضوع الشيكات وانتهاء بموضوع القبيضة. وأنا كل ثقة أن فيصل المسلم اللي كان سبب في سقوط الحكومة سوف يكون سببا في إصلاح القضاء. وأول أمر يجب أن يعلن استقلال القضاء. يجب أن ندعم استقلال القضاء. يجب أن ندعم قانون استقلال القضاء وقانون مخاصمة القضاء. وأنا أقول حق الوزير الذي يحاول أن يقحم القضاء في القضايا السياسية، إذا جار الوزير وكاتباه
وقاضي الأرض أجحف بالقضاء، فويل ثم ويل ثم ويل لقاضي الأرض من قاضي السماء. احنا اليوم المعركة لا زالت مستمرة، كانت في السابق مع نهج ناصر المحمد، ومعركتنا القادمة مع بقايا نهج ناصر المحمد. وأنا أقول للشيخ جابر المبارك، تقول العرب: السعيد من اتعظ بغيره. السعيد يا جابر المبارك من اتعظ بغيره. فإن أردت أن تنهج نهج ناصر المحمد فاعلم أن مصيرك مصيره. احنا اليوم في فترة الانتخابات، ولكم الكلمة أيها الشعب. اليوم الكلمة للناخبين. إذا أردنا إصلاح سياسي فالكلمة لكم. إذا أردنا الحفاظ على الوحدة الوطنية فالكلمة لكم. إذا أردنا أن نحافظ على الدستور فالكلمة لكم. إذا أردنا أن نحارب الفساد فالكلمة لكم. في يوم 2/2 في يوم 2/2 أما في يوم 2/2 لكم الكلمة. في يوم 2/2 أما نكون اللي نبي ولا عسانا ما نكون. وأنا أقول حق النواب في 3/2 اللي راح يوصلون إلى قبة البرلمان، ترى الشعب الكويتي سوف يراقبكم ويطلب منكم في أول يوم إعلان الذمة المالية لكم. موضوع القبيضة انتهى ولن يكون في المجلس القادم. لذلك الشعب الكويتي يراقبكم في 3/2. من يدخل بوابة المجلس يجب أن يعلم أن الشعب الكويتي أصبح شعبا واعيا. ومثل ما قال شاعرنا سالم سيار: بوابة المجلس وطن، أنت بدوي ولا حضري، ادخل مثل سمعة حسن واطلع مثل فعل الجري. النائب اللي ما راح يدخل المجلس وهذا شعاره: بوابة المجلس وطن، انت حضري ولا بدوي، انت بدوي ولا حضري، ادخل مثل سمعة حسن واطلع مثل فعل الجري. في الختام أنا أقول إن شط فيصل المسلم لن يمر مرور الكرام، ويجب أن تعلم الحكومة أن القوى والمجاميع الشبابية شعارها بعد شط فيصل المسلم: وإن عدتم عدنا. ساحة الإرادة وساحة الصفاه وساحة ناصر المصري من أمام وزارة العدل. إذا الحكومة لم تتراجع عن شط فيصل المسلم فلتعلم علم اليقين أن الفاتورة السياسية سوف تكون عالية على الحكومة القادمة ورئيسها. وفي الختام أسأل الله أن يحفظ الكويت وشعبها من كل مكروه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.